الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قليلون أخي المستمع الكريم أولئك الذين يتركون بصماتهم في العلوم التي يتناولونها، والغالب من الناس من يكتفي بترداد ما سبقه إليه الآخرون. البروفيسور عبد الأحد داود واحد من أولئك القليل الذين قدموا دراسات متميزة لا يقدر باحث لموضوع الجدل الديني على تجاهلها أو التغافل عنها. ولا عجب، فعبد الأحد داود هو القس السابق ديفيد بنجامين، قس لاهوتي يتربع على أعلى المراتب الأكاديمية واللاهوتية، كما يتقن العبرية واليونانية، اللغات الأصلية للكتاب المقدس والتراث النصراني، إضافة إلى الإنجليزية والفرنسية والفارسية والتركية. ولد القس بنجامين في إيران في أواسط القرن التاسع عشر في أسرة نصرانية تنتمي إلى طائفة الكلدانيين التي تتبع الكنيسة الكاثوليكية، رغم مخالفتها لها في بعض المعتقدات كإنكار الكلدانيين للتثليث. وقد تلقى تعليمه الأكاديمي واللاهوتي في كلية بروبو غان دافيد في روما قبل أن يصبح كاهنا في عام 1895 ميلادي، ويشيع صيته من خلال كتاباته العلمية في الصحف والمجلات الدينية التي تسابقت إلى نشر كتاباته. عمل القس بنجامين منذ نشأته في الإرسالية التبشيرية البريطانية ثم الفرنسية، وزار روما وغيرها من العواصم الأوروبية، كما اختير لتمثيل طائفته في مؤتمر القربان المقدس الذي عقدته الطوائف الكاثوليكية في مدينة باري لومينيال في فرنسا. في اليوم الأول من القرن العشرين ألقى القس بنجامين موعظة شهيرة حضرها جمع غفير من النصارى، وكان موضوعها حث النصارى على نشر النصرانية وعلى تجديد أساليبهم بما يناسب القرن الجديد. وقبل أن تتصرم أيام ذلك العام أوصلت الشكوك بالدين القس بنجامين إلى اتخاذ قرار مهم باعتزال العمل التبشيري بعد عزلة دامت شهرا قضاها في بيته وبين كتبه ومراجعه وتأملاته. بدأ القس بنجامين تمرده على الكنيسة حين قلب النظر في عقيدة نصرانية مهمة، وهي الشفاعة والخلاص، إذ استشنعت فطرته الزعم بأن الله لا يخلص أحدا من النار إلا بالمسيح الشفيع الذي يجمع بين الإنسانية والإلهية، وأن هذا الخلاص الذي يناله المؤمنون تم بقتل المسيح وعذاباته على الصليب تكفيرا لخطايا المذنبين. وليس هذا فحسب، فثمة شفعاء كثر تدعو الكنيسة لطلب الخلاص على أيديهم، كمريم عليها السلام التي يعبدها الكاثوليك ويتقربون إليها بتوسلاتهم وتضرعاتهم، إضافة إلى عبادتهم للملائكة والحواريين والرهبان الذين يغفرون بزعمهم للناس في الكنائس، ويتقبلون منهم نذورهم وقرابينهم وطقوسهم، ويعتقدون أن لا خلاص حتى لأصحاب الأعمال الصالحة إلا بتدخل هؤلاء وشفاعتهم. هذه المسألة كما يقول عنها القس عبد الأحد هي التي حيرتني وأورثتني الريب في صحة المسيحية، وقادتني إلى البحث الدقيق وفحص أسس الأديان بحرية. وقد أوصلته دراساته المعمقة إلى أن هذا المعتقد يتعارض مع العدل الإلهي مرتين، أولاهما أنه يقتضي إفلات المجرم المذنب من العقاب بتدخل غيره لمصلحته، والثانية إدانة وهلاك صاحب العمل الصالح الذي لن يجد وسيلة للخلاص وفق المنظور الكنسي إلا شفاعة الشفعاء المزعومين الذين يحتفظون بهذا الحق الذي يجعلهم أولى بالشكر والدعاء من رب العالمين. يقول رحمه الله مستنكرا هذا: إلى من سيكون الخاطئ المعفو عنه أكثر امتنانا؟ وإلى من يكون مدينا بالشكر؟
إلى الله أم إلى المخلص؟ بالطبع إنه يحمل أكبر منة وأكثر محبة نحو الشفيع المطلق، وبأي واسطة كانت فسيكون المجرم مدينا بالشكر إلى الأبد إلى الشفيع مخلصه من سكين الجلاد، في حين سيذكر القاضي بإهلاكه دائما بصفات القهر وحب الانتقام. وهكذا فالشفاعة المطلقة عن طريق البشر معتقد ينسب إلى الله تعالى زورا الضعف والجهل والظلم وسوء النية. زار القس ديفيد بنجامين بريطانيا في عام 1904 وانتمى إلى جمعية دينية موحدة فيها، ثم عاد إلى إيران متوقفا في طريقه في اسطنبول، فالتقى فيها بجملة من العلماء المسلمين، وعلى رأسهم شيخ الإسلام جمال الدين أفندي، وحاورهم وتباحث معهم، ولم يغادر اسطنبول إلا وقد أعلن إسلامه وتسمى بعبد الأحد داود. سئل رحمه الله: كيف صرت مسلما؟ فكتب معترفا بفضل ربه ومولاه: إن اهتدائي للإسلام لا يمكن أن يعزى لأي سبب سوى عناية الله عز وجل، وبدون هداية الله فإن كل القراءات والأبحاث ومختلف الجهود التي تبذل للوصول إلى الحقيقة لن تكون مجدية. واللحظة التي آمنت بها بوحدانية الله وبنبيه الكريم صلوات الله عليه أصبحت نقطة تحول نحو السلوك النموذجي المؤمن. ألف العلامة البروفيسور عبد الأحد داود كتابين فريدين في موضوعهما، أولهما الإنجيل والصليب، الثاني محمد صلى الله عليه وسلم في الكتاب المقدس، أي الكتاب الذي يؤمن به اليهود والنصارى. وأما الكتاب الأول فيحكي فيه الشق الأول من رحلته إلى الهداية، إذ يقول: ولقد كانت نتيجة تتبعاتي وتحقيقي أن اقتنعت وأيقنت أن قصة قتل المسيح عليه السلام وصلبه ثم قيامه من بين الأموات قصة خرافية، وأن الأناجيل الأربعة مع كونها ليست من تأليف المسيح ذاته لم توجد في زمانه، بل وجدت بعد وفاة الحواريين بزمن طويل، وأنها وصلت إلينا بحالة محرفة وقد لعبت بها الأقلام. وبعد هذا كله اضطررت إلى الإيمان والاعتراف من كل عقلي وضميري بأن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم نبي حق، ولم أستطع التخلف عن ذلك. وقد شرح رحمه الله ذلك تفصيلا وتدليلا بتتبع تاريخ الأناجيل وبيان أحوالها ومجهولية مؤلفيها. وأما كتابه الثاني محمد صلى الله عليه وسلم في الكتاب المقدس فهو الكتاب الأهم، وفيه أبدع البروفيسور عبد الأحد في استخلاص البشارات بالنبي صلى الله عليه وسلم من العهدين القديم والجديد اللذين يؤمن بهما اليهود والنصارى، ولم تستطع كثبان التحريف ولا أوحال التبديل أن تعيق بحثه، لأنه كان معززا بمعرفته الكتابية وإجادته للغات القديمة التي كتب بها الكتاب المقدس، إضافة إلى اطلاعه الكبير على مختلف الترجمات القديمة والحديثة، وعلى قدرته على التحليل الصحيح. فالقرآن أخبر ببشارة الكتب السابقة بنبينا صلى الله عليه وسلم: الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم لا يكتمون الحق وهم يعلمون. ومصداق هذه الآية لم يكن ليخفى على الخبير عبد الأحد داود الذي لملم شعث النبوءات من الأسفار المقدسة وقدمها لقرائه في كتابه الماتع. فاسم النبي صلى الله عليه وسلم أحمد يزين سفر النبي حجي في الإصحاح الثاني في الفقرة 7، حيث تقول الأصول العبرانية لهذا السفر: أوفاه حمدات كول هجويم، وترجمته الحرفية: يأتي حمدات لكل الأمم. فحمدات هو الصيغة العبرية لاسم النبي صلى الله عليه وسلم أحمد. وقد أطبقت التراجم المختلفة للكتاب على إخفائه وتحريفه، فاعتبرت كلمة حمدات صفة لا اسم، وترجموها: ويأتي مشتهى كل الأمم،
إنه محمد صلى الله عليه وسلم. كما ذكرت الأسفار المقدسة عند اليهود والنصارى النبي صلى الله عليه وسلم في نص آخر، وذلك في القول المنسوب إلى النبي يعقوب عليه السلام، فقد جمع أبناءه وأخبرهم بما يصيبهم في آخر الأزمان فقال: لا يزول قضيب من يهوذا وشريعة من بين رجليه حتى يأتي شيلون وله يكون خضوع شعوب، في التكوين 49:10. والنص في ترجمة البشيتة: حتى يأتي الشخص الذي يخصه، أي الملك والشريعة. وتفسيره: نبوءة واضحة عن نبي من غير بني إسرائيل ينتهي بمجيئه قضيب يهوذا، أي يزول أحقية ملوك بني إسرائيل الذين هم من سبط يهوذا بالملك الذي قد زال عنهم، الملك الذي زال عنهم حقيقة من قبل ذلك. وكذلك تنسخ بمقدمه صلى الله عليه وسلم شريعتهم بالشريعة الجديدة، وهو صلى الله عليه وسلم شيلون الذي تخضع له الشعوب، فقد دان لأمته العرب والروم والفرس، وخفقت راياته صلى الله عليه وسلم على أقاصي الدنيا شرقا وعلى أمواج بحارها غربا. واسم شيلون مشتق من إحدى الكلمات العبرانية شله التي تعني المسالم أو الهادئ، أو كلمة شلوه التي تعني المرسل، أو شلواح أو شلواه التي تعني رسول الله. وأيا كان الاشتقاق الصحيح، فإن النبي صلى الله عليه وسلم هو الوحيد الذي تنطبق عليه النبوءة التوراتية التي لن يجد أهل الكتاب من حققها طوال التاريخ الإنساني الطويل. فبمجيئه فقط صلى الله عليه وسلم سلب الله بني إسرائيل التفضيل الذي أعطاهم بسببه الحكم والشريعة. ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة، ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين، وآتيناهم بينات من الأمر، فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون، ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ومن النبوءات التي يراها القس المهتدي دالة على نبوة النبي صلى الله عليه وسلم ما جاء في مطلع الإصحاح 3 من سفر ملاخي من أسفار التوراة من بشارة بمجيء نبي عظيم، يسميه سفر ملاخي ملاك العهد الذي ينتظره بنو إسرائيل. فيقول السفر التوراتي: ها أنا ذا أرسل ملاكي فيهيئ الطريق أمامي، ويأتي بغتة إلى هيكله السيد الذي تطلبونه، وملاك العهد الذي تسرون به هو ذا يأتي، قال رب الجنود. فملاك العهد هو محمد صلى الله عليه وسلم الذي قدم إلى المسجد الأقصى فجأة في يوم الإسراء والمعراج صلى الله عليه وسلم. في عام 1940 رحل عن الدنيا البروفيسور الأستاذ عبد الأحد داود رحمه الله تعالى، وأجزل له المثوبة، وجمعنا به في الصالحين، وإلى لقاء يتجدد بإذن الله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.